قديش قذر، قذر وسخ. لا تخافي رح نلاقيه. انتم مناح يا جماعة؟ ايه مناح. شو شباب؟ الحمد لله معلم. الحمد لله على السلامة. ايه معلش تفور. بدي اقول لك انه بحبك. كثير شغلات مرت قدامي بلحظة، كيف وصلت لهون؟ بكرة احنا كأنه الحياة عم تنولد من جديد.